السلام عليكم. ازيك يا عم محمد؟ عامل ايه؟ عامل ايه؟ لك شعبان. انت ما وراكش غير الشقه كده والمرار والتعب والقرف كده. ما عشان اجيب الجرار بقى يحرق كده عشان نزرع بقى ووصل الناس قبل ما الميه تمشي. ربنا ما عرفش يتوب عليك يعني من ده كله. هنعمل ايش؟ احنا طلعنا لقينا بهاتنا وجدودنا كده يعني هعمل هلبس برموده واطلع افتح لي قريه سياحيه يا عبد انت الرحمن. معاك الشاب شعبان اهوت بسم الله ما شاء الله اخو حلاوه اهوتي وصوته حلو في الاغاني وراجل زي الفل اهوتي وجاي مطفلح من العياط بيقول لك ابويا مشاقيني معاه في الغيط وانا صوتي حلو وبقول له انا عايز اقدم في الاغاني وما سائل فيا خالص. يا اخي قدم له في برنامج الاغاني ده وخلاص يا اخي ربنا يكرمك من وراه بيقول لك صوته حلو. يا عبد الرحمن ده لا يعرف الاغاني ولا حافظ اغاني. هو بيحب الاغاني. انا اعمل اروح هناك نقدم له ونفضح نفسنا على الشاشه ويسقط وزمايله ينجح واحنا نعود مطفلحين احنا بالعيار. ما ينفعش. ان كان ابوه فلح وان كان سيده فلح هو يفلح. ده ما تسمعش كلام الواد ده بتاع بيهرتل وعبيط. يا شعبان الكلام ده انت صوته حلو في الاغاني يا شعبان. انت بتسمع الكلام ده؟ بقول لك حس حلو اهوت. حسه حلو يعني انا يعني ما هوش عارف يبني. طب اديله فرصه. اديله فرصه ازاي؟ والله العظيم شعبان ده قبل كده كنت بايت انا وهو جنب المكنه في الغيط ورحت اشقر على الارض جيت لقيته بيغني على انا افكر ضفدع تحت المكنه. انا افكر ضفدع تحت المكنه قمت جريت بقول افكر ضفدع تحت المكنه فطسانه ولا حاجه. قعدت نعبش في الميه كده قلت احسن كنا هنشيل ذنبك. ده طب ما تخليه يسمعنا دلوقتي يمكن حسه تعجبنا ولا حاجه. يعني انت مش مصدقني يعني؟ مش مصدق. يلا يا شعبان ابهر عم. يلا يا شعبان. بقى مقاسي ويدعي في حنية وكن عمدان ويقيم السوار معايا. سماح بقى ده صوت ايه ابن الكلب يا وسام؟ بقى ده صاو. عبد الرحمن اي رج الولد يا عبد الرحمن. بس يا عم استنى يا شعبان كلمتين وتابع انا اكتب الاغنيه يا شعبان.